ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ النهاردة معانا القلاية الهوائية سوكيني 8.5 لتر 1700 واط المانيوال. في منها الديجيتال بس 8 لتر بس. دي مميزة ودي مميزة، وكل حاجة وليها استخدامها، وفي ناس بتفضل دي وناس بتفضل دي. قبل ما تكملوا الفيديو استاذنكم تعملوا لايك وشير وكومنتات. لو عايزين تسألوا اي حاجة الكومنتات مفتوحة، ولو عايزين تطلبوا كمان متاح ان انا اوصلكم بالناس اللي جايبه منها القلايه. القلايه هي قدامكم. طبعا في ناس بتفضل الديجيتال وفي ناس بتفضل المانيوال. الديجيتال عشان شاشتها تاتش، في ناس بتخاف ان من كتر الاستخدام او السخونيه المتكرره ان البورده بتاعتها تتضرب او يحصل لها حاجه، وناس تانية بتفضلها ان هي تضغط على البرنامج على طول فهو يظبط لها كل حاجه. لكن انا مش شايفه في فرق كبير يعني الحقيقه، لان دي ليها بكره للتايمر وبكره للحراره، بتظبطي درجه الحراره على الوقت اللي انتي حباه. وكده كده في السقف بتاع القلايه من فوق في كل البرامج والوقت بتاعها، فمش هتحتاري. يعني مش في قلايات كتير لازم ترجعي الكتالوج، لكن الحقيقه دي لا، هي موجوده فوق ان انتي مش محتاجه ترجعي الكتالوج عشان تعرفي الوقت بتاع البرنامج اللي انتي هتحتاجيه. الفرق كمان ان هي الدرج بتاعها ليه سلة داخلية في 8 لتر، مفيش سلة داخلية. الدرج ده كده، ده زرار كده بتشدي الغطا بتاعه وبعدين بتضغطي على الزرار وترفعي لفوق، بتتفك بسهولة جدا. مفرغة من الجوانب علشان خاطر الهواء السخن يلف كويس جوه الدرج. وزي ما انتوا شايفين كده القلاية شيك جدا وشكلها حلو، وهتبقى قطعة فنية قوي في مطبخك. بتدوسي كده التايمر، هي كده اللون الاحمر ده ان هي في الفيشه. اول ما تبداي تشغلي الحراره بتدوسي الحراره، هي كده مقفوله، بتدوسي انتي عايزه على كام، بيبدا النور الاخضر يقيد علشان يعرفك ان هي بدات التسخين. ده طبعا التايمر بتاع لمده 30 دقيقه. السلة خامتها نظيفة وجودتها عالية، والبلاستيك بتاعها شيك قوي، وليها 4 مقاعد كمان من تحت منع للانزلاق في القلاية من تحت علشان ما تتزحلقش من على المطبخ او الرخامة او المكان اللي هتحطيها فيه. كمان في حاجة، الدرج ده انتوا ممكن تغلفوه بورق ألمونيوم فويل وتستخدموه للكيك على فكرة. يعني اعتقد هتبقى حلوة قوي. وكمان السلة سهلة الحركة، ان انتوا هتشيلوها على طول، تفكيها كده لو حاطه فيها بطاطس او حاجة وتفضي فيها في الطبق على طول. 8 لتر ديجيتال فيها شبكة من تحت، فبشيل الدرج كله افضي منه. وما تقلقوش من الكهرباء، يعني السله بس وبتصفي هيتوفر في الزيت، هيتحط جزء منه للكهرباء مش كله. يعني هي مثلا بتستهلك حوالي من 20 ل50 جنيه في الشهر كهرباء زياده، هتلاقوها كلها موجوده عن الاستخدام بتاعك. غير كده لا، دي البرامج بقى بتاعتها هي فيها بطاطس، فيها ريش، فيها سمك، فيها جمبري، على 25 دقيقه، دبابيس فراخ، وفيها الكب كيك، فيها فرخه كامله 20 دقيقه درجه حراره 200. البرنامج ده السمك هو 4 ساعات، الجمبري درجه حراره 30، في الفرخه كامله. الحقيقه انا مش عارفه هو ده برنامج ايه والله، بس يعني مش عارفه هو ابو فروه ولا هو ايه. هو ممكن يتعمل في 4 ساعات على درجه حراره 30. انا مش عارفه ده ممكن اللي يعرف يبلغنا. فيا ريت اللي عنده خلفيه، لان انا ما عنديش خلفيه الحقيقه. ده برنامج ده يعرفنا يعني عشان نبقى عارفين. تعملوا لايك وتشتركوا في القناه.